Azul fellawen, السلام عليكم, bonjour tout le monde. Donc راح ندير une vidéo على واحد المرأة, ما راحش نقول اسم تاعها, اللقب تاعها, parce que الفاميليا تاعها ما دارتي والو. par contre نعطيكم اسمها, ناعمة. ناعمة هذه دارت une vidéo en live Facebook, une vidéo تاعها qui dure واحد 40 minutes, واحد مع واحد ال figurant تاعها حب يفوت معاها, ما على باليش. bref, pendant les 40 minutes هذه رفدت 1 minute 56, هضرت على القبائل القبائل, وزادت حاجة تانيك واحدة اخرى. هضرت بنتها كانت تهضر القبائليه, قالت باللي لو كان تزيد نسمعك تهضر القبائليه نقتلك نقتلك. عباكي c'est un acte criminel واش درتي يا madame, un acte criminel. تقتلي بنتك parce que هضرت قبائليه, c'est grave. عباكي بلي تشوكيت انا, اقسم بالله غير تشوكيت. ما خمتيش عليها مسكينه. هذيك الغدوه الناس يبداو يضحكوا عليها, يبداو على باليش, franchement. bref, هذا شي شغلك. انا نقول لك حاجة باك يا مدام نايمه, d'accord, je veux pas te comparer entre les animaux, parce que les animaux والله العظيم متربيين عليك, متربيين عليك, ils vont jamais abandonner leur enfant, فهمتي؟ bref, حابين نقول لك بك حاجه, باللي la langue تمازيغ قبايليه تكون وتكون, نموت بناتي يموتوا, بنات بناتي يموتوا, مازال تكون. عباكي لا تسمع به محمد علاوة, مغني قبائلي, وين غنى؟ غنى في نيويورك, دار حفلة تماك, guichet fermé في نيويورك. نزيد لك دوك, نزيد لك خلوي الناس الله يرحمه, غنى في سان فرانسيسكو, guichet fermé. نزيد لك ذلك دوك, نزيد لك كيسموه طاك فاريناس. طاك فاريناس وين غنى؟ غنى في ليبيا, تريبولي, stade complet, 80 mille امازيغ قبائل تماك. ومازال ومازال ومازال, فهمتي؟ مازال كيما قال لك انستينا راني زعفان, والله العظيم درك رانا زعفانين. حشمتينا déjà, مش حشمتينا, حشمتي روحك, حشمتي فاميليا تاعك. c'est grave, والله c'est grave. بصح كاين un proverbe qui dit: il n'est jamais trop tard pour bien faire. فهمتي؟ il n'est jamais trop tard pour bien faire. انا كون جيت في بلاصتك طلبي غير السمح, طلبي السمح. ما تقوليش بلي ما درتي والو, parce que des preuves à l'appui, d'accord؟ قلتي بلي la langue تمازيغ est morte, عندنا الحروف. عندي واحد صاحبي يعيطوا له جوجل, فهمتي؟ تلقاه تماك يقول كلش, يقول كلش. الحروف existent, عندنا la culture تاعنا, عندنا كلش, والله غير عندنا كلش. الله يهديك, الله يهديك, والله يهديك. on est musulmans. باكي تغلطي بلدي, تروح لتيزي وزو تلقى غير الجوامع ما شاء الله, فهمتي؟ تروح للبويره غير الجوامع ما شاء الله, تروح للبجايه غير الجوامع ما شاء الله. على بالك انا كون جيت في بلاصتك وكنت حل الارض ندخل داخل, ندخل داخل. صدق الله العظيم. على خير. صدق.